الحصة عندنا فيها ساعه، بديناها بالتسخان. الحاجة الزوينة هو انه كاين كاع الجنسيات وكاع les niveaux. كيقول لك لقى partenaire باش تخدم انت وياه شي تكنيك اللي راه تيعطيه لكم. من بعد دزنا لل shadow boxing 3 دقائق. راه ما يمكنش الواحد شحال تيعرق. الا كنتي في المغرب كتضرب ايتر ونص ديال الماء في ال séance، هنايا غادي تضرب بثلاثه. vraiment تتعرق بزاف والماء ما تيخصش فيه معادن. من الاحسن الماء فيه électrolytes، لحقاش فاش كتعرق تطيح بزاف ديال المعادن مع العرق ديالك. بقيتي كتشرب غير الماء بوحدو، ما كتحسش باللي راه داك العطش ديالك تيمشي. هنا جا الوقت اللي بدينا فيه 8 ديال ال round. كل round كتحاول تبدل ال partenaire ديالك وكتلعب مع بزاف ديال اليدين، والاغلبيه جنسيات اخرين. اللي تيكون مزيان كتلعب معاه مزيان، واللي تيكون يلاه بادي تحاول تتعلم معاه غير تسكيفي على الضرب ديالو ما يجيش فيك. ما عرفتش كان مشدود هادشي، ولكن انا راه تعدى عليا ناض. بعد ما كتسالي ال séance كلشي كيشد الصف وكي annoncer و ال fights اللي راه كاينين في الاخر د السيمانه. تيقول لك البو اللي راه كاين، واللي باغي يمشي fight غادي يمشي، والتفريجه في دوك ال fights بطبيعة الحال ما تتكونش فابور الا بغيتي تمشي. ديك اللي قاد ديالي. من الحوايج اللي عجبوني هنا هو ان ما كنسى شي حاجة كنكون عارف راسي غادي نلقى.